عمرك زعلت على حد راح بسببك؟ لا، لان الاجابه بسيطه. هو اللي اختار ده مش انا. انا يا دوبك بشغل لك العواميد اللي في الطريق وانت بتختار تمشي فيه. فانا مالي؟ انت رحت ما رحتش دي ارادتك، انا ما ضربتكش على ايدك. فلا ما ازعلش. وبعدين انا بعمل كل ده ليه؟ ما علشان تروح في طريقي ده انا افرح. انا ازعل لو رجعت ورحت للطريق اللي ضدي. طب عمرك ندمت؟ جه عليا لحظه حسيت اني ندمان، بس لا، انا عملت الصح. انا مرضتش اوافق على الاقل من اللي انا استحقه. انا استحق التكريم اكتر من ادم. فلا، مش ندمان. انت بتنكر انك ندمان، بس مش مشكلة. انا عايز اقولك انك هتندم في الاخر. انت عارف انك ضعيف بس مكمل كبر وعناد. ده اهم صفة عندي، ونشوف مين في الاخر هيكسب. وماله؟ قعدنا في الاخر نشوف مين هيكسب. امتى بيكون نفسك عايز تأذيني؟ في اوقات كتير ببقى عايز بس اشوفك متعذب، ببقى عايزك تموت وتنتهي بقى. انا شفت كتير ماتوا بسبب جرعة زيادة، واللي مات في خناقة، واللي انتحر بسبب انها سلمت دماغها للغلط، واللي انتحر بسبب انه قرفان من عيشته وشايف انه مش عارف يقوم على رجله. انا في الحقيقة عاشرت كل دول. انا عايش طول عمري في منطقة شعبية. لما بشوف عيال صغيرة في السن بيضيعوا بسبب المخدرات والسرقة والقرف ده، في الأوقات دي ببقى زعلان عليه وزعلان منه. هو اللي عمل في نفسه كده، كان ممكن يختار الطريق الصح. هو ندم بعد سوء اختياره. ارجع لربك يا حبيبي. لا خلاص، بقى رابط نفسه في طريق الغلط فبيكمل فيه لحد نهايته. في الأوقات دي بقى ببقى نفسي أشوفك بجد بتتأذى. واحد قد 20 سنة ولا 21 سنة يموت بسبب حقنة ولا خناقة ليه؟ ولا بنت أهلها غلابة اتلمت على ناس سوء خلاها تحط راس الكل في الطين ليه؟ ذنبها وذنب الكل ايه؟ ما انت قلت فوق اهو، هما اللي اختاروا. ربنا يبعدك عن طريق الكل. انا نفسي دلوقتي اقوم اخنقك اخنقك.